السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الفينانس بيبليك ديال السيمستر 4 اللي هو البارتي 7 في الشابتر ديال لو رول دو ليتا دون لو رول دو بيدجي دو ليتا دون ليكونومي. هذا الابيزود 6. دونك غنكملو هاد لا بارتي هادي. المهم ديجا في لا سيونس 6 البارتي 6 يعني الابيزود رقم 5 درت لكم على البونسي كلاسيك وكينيزيان. المهم دابا نكملو كينيزيان، نشوفو لا redéfinition de la fonction du budget. Donc l'équilibre économique et financier keynésien n'est pas un équilibre arithmétique comme dans la pensée libérale. حيت من هضرنا على la pensée libérale يعني la pensée des finances publiques chez les classiques ou les néoclassiques. قلنا بأن l'équilibre chez les néoclassiques ou les classiques c'est un équilibre arithmétique ou la comptable. D'accord? Pour keynésien, non. L'équilibre économique et financier pour les keynésiens n'est pas un équilibre arithmétique. Mais, c'est quoi l'équilibre pour les keynésiens? Mais, c'est une situation budgétaire qui permet d'atteindre un équilibre économique. Donc, l'équilibre économique et financier pour John Maynard Keynes est une situation budgétaire. يعني واحد الحالة ديال الميزانية ديال الدولة اللي كتمكن من الحصول ولا من تحقيق التوازن الاقتصادي. هذا بور كينز، نشرحو داكشي كتر. دونك بور كينز هاد لا سيتياسيون بيدجيتير ولا هاد ليكيليبر ايكونوميك il permet à l'État d'adapter son budget à la situation économique. Elle permet à l'État d'adapter son budget à la situation économique. حيت دابا في الموديل كينيزيان كيما قريت في الماكرو ايكونومي بالسيمستر 2 كينيز كيخدم بالملتيبليكاتور، يعني l'effet ديال لو budget de l'État sur l'activité économique. Donc Keynes voit moule la politique économique, surtout la politique conjoncturelle اللي كتكون à court terme. Donc Keynes قال لنا بأنها الدول خاصهم يحاولوا أنهم يأدابطاو البيدجي ديالهم مع لا سيتياسيون ايكونوميك. بحال مثلا لوكا ديال لا بوليتيك مونيتير، يعني لا بوليتيك مونيتير لا بنك سنترال ولا لي زوتوريتي مونيتير اللي مسؤولين على لا كرياسيون دو لا موني مي كيشوفوا أن لي بري تزادوا في البلاد، يعني كاين لانفلاسيون، شنو كيديروا؟ كيحاولوا انه ادابتيو لو نيفو جينيرال دي بري مع لا كونتيتي دو لا موني اون سيركيلاسيون. يعني ملي كيكون لانفلاسيون كيحاولوا انهم ينقصوا لا ماس مونيتير، حيت الا نقصوا لا ماس مونيتير لي بري غادي يتراجعوا ينقصوا، والعكس. يعني ملي كيشوفوا كاين ديفلاسيون انخفاض الاسعار كيزيدوا في لا ماس مونيتير باش يقدروا يطلعوا الاسعار شويه حتى او نيفو ديال لو بيدجي دو ليتا. يعني كينز قال لك بان خاصها تكون واحد لادابتاسيون اونتر لو بيدجي دو ليتا et la situation économique de telle sorte d'avoir un impact positif sur cette situation. يعني خاص يكون واحد لامباكت بوزيتيف sur la situation. هادشي ديجا هضرنا عليه، هضرنا على سيكليك كونترا سيكليك، هضرنا عليهم في واحد البارتي فايته. دونك يعني كوريجي لي زيفي دو سيكل ايكونوميك سير لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني ملي كيكون مثلا واحد لا ريسيسيون، ازمه اقتصاديه، الدوله كتزيد في لي ديبونس بيبليك، كتزيد في لي بيدجي ديالها. علاش كتزيد لي بيدجي؟ هادشي كيساعد بان هذاك الريسيسيون تعالج. والعكس يعني ملي كيكون واحد الاكسبانسيون هنا كدير الدوله واحد لا بوليتيك بيدجيتير اللي هي ريستريكتيف، تقشف، سياسه التقشف، باش ممكن ان تحارب هذا المشكل هذا. يعني خاص يكون واحد لادابتاسيون، يعني واحد ليكيليبر اونتر لي بيدجي ديال ليتا اي لا سيتياسيون ايكونوميك. يعني ملي كنشوفوا لا سيتياسيون بون نقصوا لا ديبونس بيبليك، ملي كنشوفوا لا سيتياسيون ايكونوميك موفيز نزيدوا في لي ديبونس بيبليك. La préoccupation de cette vision est de garantir l'équilibre des variables économiques. يعني شنو الهدف من هاد الفيزيون ديال جون ماينارد كينز اللي كيقول لك بان لا سيتياسيون بيدجيتير بيرمي d'atteindre un équilibre économique
ainsi que l'État doit adapter son budget avec la situation économique. يعني هاد الفيزيون هادي l'objectif ديالها هو ضمن لينا l'équilibre des variables économiques, يعني يكون واحد la stabilité au niveau des variables économiques, surtout le niveau général des prix, يعني كنهضروا على l'inflation, le niveau d'emploi, le chômage, la croissance économique, la balance de paiement, l'équilibre extérieur, etc. Au détriment de l'équilibre arithmétique ديال les classiques, ديال les libéraux. يعني l'équilibre arithmétique ديال les libéraux, il ne permet pas de garantir l'équilibre économique de toutes les variables économiques. هادشي على حساب جون ماينارد كينز. جون ماينارد كينز قال لك بان الى الدول داروا هاد لي فيزيون ديالو ولا هاد الشوز اللي دار هو اللي قال دونك هادشي يضمن لينا انها تكون واحد لا ستابيليتي او نيفو دي فاريابل économique. Donc, cette nouvelle vision de rôle de budget de l'État s'accompagne avec des changements au niveau des recettes et dépenses. يعني هاد الفيزيون ديال جون ماينارد كينز دات لنا واحد التغيير او نيفو دي روسيت يعني المداخل ديال الدوله حتى لي ديبونس ديال ليطا. دونك نشوفوا شنو هما الانواع ديال لي روسيت و لي ديبونس سولون كينز. المهم لي روسيت مداخل كاين او نيفو دو روسيت اوردينير يعني لي زامبو باقي هما كاين واحد ايفوليسيون دو ريكوفرمون فيسكال يعني تزاد هادشي ديال لا فيسكاليتي تزاد au niveau ديال les autres recettes, une nouvelle source de financement autre que le prélèvement fiscal sont légitimes si ils favorisent l'activité économique comme l'emprunt et la création monétaire. هنا كاينيز جاب لنا واحد الحاجه جديده حيت لي recettes كلاسيك ولا تراديسيونيل اللي كنعرفو هما لي زامبو. الدوله كتفرض في الضرائب ولا كتزيد في الضرائب باش تزيد في لي روسيت ديالها. كاين زاد لنا واحد الحاجه اخرى قال لنا ان الدول ممكن انهم يعتمدوا على واحد السورس دو فينانسمون جديد ابار لي روسيت فيسكال اللي هما اش لومبران اي لا كرياسيون مونيتير يعني شي تسلف ولا لا دير لا كرياسيون مونيتير ولكن على حساب الا كانت لاكتيفيتي ايكونوميك يعني كتكون عندنا واحد الريسيسيون ولا مثلا واحد ليكسبونسيون إلا كانت لاكتيفيتي ايكونوميك ولا لو سيكل ايكونوميك كيستدعي هاد الشيء. داكوغ نشوفو au niveau des dépenses. Les dépenses budgétaires ne se limitent pas au financement des activités traditionnelles de l'État libéral. يعني pour Keynes les dépenses budgétaires ماشي غير كدير الفينانسمون des activités traditionnelles de l'État libéral كما دار مي ils s'entendent vers nouvelles fonctions comme l'activité économique et sociale. هنا كنهضروا على la redistribution de revenus et patrimoine entre les individus. يعني ان لي ديبونس ما بقاوش عندهم داك لو رول تراديسيونيل améliorer l'activité économique mais aussi les dépenses publiques كتستعمل pour réduire les inégalités au niveau social. يعني كنهضروا على لا ريديستريبيسيون دو ريفوني يعني الدوله كتفرق على الشعب على الناس لي سيتويان باش تحارب داك التفاوت الطبقي. مثلا الدوله دوك المساعدات اللي كتعطي الدوله ولا دوك لي سالير اللي كتعطي الدوله اكسيتيرا. دونك سيت فيزيون pour garantir l'équilibre économique il faut recourir systématiquement au déséquilibre budgétaire. على حساب هاد الفيزيون ديال لي روسيت لي ديبونس ديال جون ماينارد كينز باش نضمنوا واحد ليكيليبر ايكونوميك l'État doit recourir خاصها تلجا systématiquement au déséquilibre budgétaire يعني تحاول تمشي للديزيكيليبر بودجيتير داك التوازن عدم التوازن ديال الميزانيه حيت عدم التوازن ديال الميزانيه عنده ايجابيات يعني راه ماشي تو لي بيي دو موند راه عندهم بينيفيس او نيفو دي بيجي راه جميع دول العالم عندهم ديفيسيت او نيفو دي بيجي ما كاينش شي دوله في العالم اللي عندها بينيفيس ولا عندها كاع توجور كنلقاو ديفيسيت توجور كنلقاو لي ديبونس اكثر من لي غوستيت هذا مزيان. Pourquoi? Parce que augmenter les dépenses pour éviter la récession mais éviter l'inflation
يعني ملي كنزيدو لي ديبونس الدول ملي كيزيدو لي ديبونس يعني ديبونس كيكونوا اكثر من لي غوسيت هادشي كيساعد باش نحاربوا الركود الاقتصادي اي اوسي ايفيتي لانفلاسيون باش نتجنبوا ارتفاع الاسعار. Trouver le taux de pression fiscale qui ne fait pas baisser la productivité. حيت par exemple إلا كان لي غوسيت أكثر من لي ديبونس يعني الدولة كتفرض الضرائب بزاف راه يقدر يكون واحد البريسيون فيسكال واحد الضغط ضريبي. الدولة كتشد الضرائب أي عندك شركة تخلص الضريبة كثرت الضرائب بالعكس هذا راه عنده تأثير سلبي. علاش؟ لأنه كيؤدي إلى انخفاض ديال الإنتاجية. Ajuster les emprunts selon les conditions économiques يعني خاص لي زومبران يكونوا على حساب لي كونديسيون ايكونوميك يعني ماشي نمشيو نديرو نتوما تسلفوا على حساب لا سيتياسيون ايكونوميك اللي كاينه. دونك l'équilibre économique de John Maynard Keynes s'inscrit dans une perspective pluriannuelle يعني ما بقيناش هذاك ديبونس ولا داك البيدجي ديال ليطا annuel ولا pluriannuel يعني sur plusieurs années يعني pluriannuel يعني plusieurs années perspective dans le cycle économique. Donc dans les déséquilibres budgétaires temporaires sont admis pour atteindre l'équilibre économique à condition que les déficits et les excédents s'annulent sur la durée d'un cycle économique. Donc là فهاد لا سيتياسيون ديال لي ديزيكيليبر بيدجيتير طومبورير يعني ديزيكيليبر ولكن هاد ديزيكيليبر كيكون مؤقت طومبورير. هنا سون ادمي مقبولين يعني كنقبلوا الدول كيلجؤوا يعني شنو قصد كينيز هنايا؟ قصد بان الدوله كتعاني من ركود اقتصادي هي كتقبل انها يكون عندها ديزيكيليبر بيدجيتير. مثلا المغرب عنده تاثرت كورونا كوفيد 19 اثر على ليكونومي ماروكان. دونك الدوله شنو خصها باش دير باش تدخل؟ واش الدوله ماشي تزيد لي غوسيت فيسكال تزيد لي زامبو على الناس؟ الا زاد لي زامبو على الناس غيكون واحد البريسيون فيسكال هادشي غيضر لا برودكتيفيتي لي زونتربريز كلشي غيشدو. الدوله خصها تشجع لا كونسوماسيون خصها تشجع لا دوموند. الدوله خصها تصرف خصها ديبونسي واخا هاد لي ديبونس اللي كدير ليطا تزيد في لي ديبونس ديالها غادي يكون تاثير في يسبب لنا واحد ديزيكيليبر بيدجيتير ولكن هاد ديزيكيليبر بيدجيتير الي طومبورير. حنا هاد العام هذا نقبلوا بديزيكيليبر بيدجيتير. علاش؟ لاننا عندنا واحد فيزيون بلورانييل يعني من هنا واحد عامين 3 سنين نعالجوا هاد المشكل ديال ديزيكيليبر بيدجيتير. دونك les équilibres budgétaires temporaires sont admis pour atteindre l'équilibre économique à condition يعني ديزيكيليبر بيدجيتير في هذا العام الجاي نحققوا équilibre économique ولكن شنو هو الشرط؟ كل لي ديفيسيت اي لي زيكسيدون سانول خاص هادوك لي ديفيسيت وهادوك لي زيكسيدون خاصو تانيلاو sur la durée du cycle économique خاصو تانيلاو في داك العام ديال السيكل ايكونوميك. غنشوفوا ان شاء الله نخدموا لنا بارتي براتيك غنشرح لكم هادشي مزيان. Pour cela les gouvernements ont souvent recours au déficit budgétaire pour financer leur politique économique. كما قلت لكم دابا الدولة كتقبل بالديفيسيت budgétaire باش تفينونسي لي بوليتيك ايكونوميك ديالها. مثلا لامباكت دو كوفيد 19 سيغ ليكونومي ماروكان. الاقتصاد المغرب كيعاني من التأثير ديال كوفيد 19 ولا ليكونومي مونديال كله. لي بيي دو موند كيفاش ممكن انها تعالج هذا المشكل ديال التاثير ديال الاسم بلي ديبونس بيبليك؟ هذا هو الحل ديالها. لي ديبونس بيبليك غيسبب لنا واحد ديفيسيت بيدجيتير يعني ديزيكيليبر بيدجيتير. حنا كنقبلوا به. الدوله كتلجا للديفيسيت بيدجيتير باش تفينونسي لي بوليتيك ايكونوميك ديالها. مثلا اون بوليتيك بيدجيتير راه ديفيسيت بيدجيتير. دونك هادشي بور الفيزيون ديال كينز. عموما كينز كيقول لك بان تتكلم على le rôle joué par les dépenses publiques. يعني les dépenses publiques relancent l'activité économique. يعني Keynes accepte déficit budgétaire. Donc هنا واحد لا comparaison entre اللي شفنا في كينيز داكشي اللي جاي من بعد
Les différentes mesures budgétaires ne proviennent plus à cacher les échecs des théories keynésiennes. يعني هاد لي ميزور بيدجيتير اللي قال جون ماينارد كينز اللي هضرنا عليهم راه ما غاديش تقدر تكاشي لينا لي زيشيك. لا تيوري كينيزيان اي ايشوي، فشلات. يعني هادشي اللي دار كينز راه فاشل جدا، يعني ماشي شي حاجه اللي كاينه. L'état interventionniste keynésien devient rapidement un état qui cumule les déficits et les emprunts. هو كينز قال لك لا حنا كان اكسبتيو الديفيسيت بيدجيتير، كان اكسبتيو ديزيكيليبر بيدجيتير. علاش؟ لاننا غنأكسبتيو هذا العام والعام الجاي، ولكن من بعد غنحققوا ليكيليبر ايكونوميك. شنو وقع؟ وقع ان لي زيتا ولاو كي اكيميليو لي ديفيسيت. ديفيسيت هذا العام، ديفيسيت العام الجاي، ديفيسيت العام الاخر. باش نغطيو هاد لي ديفيسيت بلي زومبران كنمشيو نتسلفو. كي دول العالم ولات عليهم مديونيه كبيره، ديفيسيت او مديونيه. Donc pendant les années 70, marqué par un ralentissement accru, l'endettement des États se pousse à des rythmes élevés. يعني في les années 70 يعني هنا كنهضروا على لي كريز بتروليي، لي كريز ديال 70 يعني واحد الستاغفلاسيون، كان هذيك لا ستاغفلاسيون. الدول ولاو عندهم انديتمون كبيره وديفيسيت بيدجيتير كبير. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد لابارتي هادي. او ريفوار، حتى الانسيونس اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.